بالميكروفون اخاي. السلام عليكم اخوتي، غنوريكم اليوم النهار كيفاش كيجوز في السوق د الخميس. من بعد ما فطرنا وصلينا هودنا في الدرجات كركبنا. وانتم هنا وصلنا للحانوت، خرجنا هاد الشكيره هادية ديالنا وحنا الموطع ديالنا هنا السوق د بنوادر بغارطة الطريطه مسكينه. ها هي الحانوت، هي هادي بلاصة شي حاجة هنا اليوم في الخميس لانجره. تحياتي. المهم اخوتي، هذه هي التفريشه ديالنا التقيشرات. الله يسهل لينا وعلى جميع المسلمين. وهذا الرينكوني كيتسمى عاود هو فرش المسائل ديالو، ها هو مريح كيخمم. حاجة الكسيبه شي مناظر. كيبيع بالميكروفون اخاي، ازمة دا كيبيع ليك اصاحبي. لقاو كيفاش عاملين. 12 درهم تمر المغرب، تمر المغرب. تمر 12 المغرب. درهم تمر، 12 درهم. الدوم هذاك، الدوم هذاك. ها تمر المغرب، ها تمر المغرب، 12 درهم تمر. الله على ما جاع اصاحبي، الله يكون في العون. مو درت شحال هادي ود الذين لا. هانتوما اخوتي اليوم قيال كتنقل من هنا لهنا. وهنا اخوتي كيكون سالا النهار ديالنا.